السلام عليكم ورحمة الله. Toujours nous sommes dans la leçon géométrie de quelques molécules et وصلنا فيها la partie ديال la représentation de Lewis. Donc qu'est-ce que ça veut dire la représentation de Lewis ou bien علاش bien sûr نتكلموا على la représentation de Lewis, c'est une représentation des molécules et les molécules en arabe هما جزيئات. Et qu'est-ce que ça veut dire les molécules? Les molécules c'est un assemblage des atomes. يعني مجموعة ديال الذرات مجموعين بيناتهم على الأقل إلا كانوا غير جوج ديال لي atomes مجموعين بيناتهم غادي يشكلوا لنا جزيئة une molécule. 2 atomes, 3 atomes, molécule, 4 atomes et ainsi de suite. Exemple comme l'acide chlorhydrique HCl, comme le dioxyde du carbone CO2, comme l'eau H2O, comme le méthane CH4 et comme un acide HF et ainsi de suite, ou bien NaCl هو le sel واش اخر plusieurs NH3 l'ammoniac بزاف ديال لي اتوم اللي حنا عايشين كاينين في الحياة ديالنا. كما شفنا في الفيديو اللي قبل شفنا بلي la plupart des atomes ne sont pas stables, tous les atomes ne sont pas stables. هاد l'instabilité ديالهم هي اللي خلاتهم انه يشكلوا لنا دي موليكول. بيان سور حنا عايشين من الماء، عايشين من الاير، من الهواء، من الاكسجين، عايشين من لي زاليمون اللي تيتشكلوا à partir des réactions chimiques. وهاد لي réactions chimiques ما تيداروش الا حيت هادوك لي atomes ils sont instables. لانه كون كانوا ستابل ما غاديش يفقدوا، ما غيكتسبوا دي الكترون وبالتالي ما غتكونش الحياه اصلا. دونك هاد لا ليزون اونتر لي اتوم اللي تيخليو انه هاد لي اتوم يشكلوا لنا دي موليكول مناش تكون. دونك اون سوا دو اتوم اكس et اتوم y la liaison qui est entre atomes بالنسبه لينا هنايا عندنا دو اتوم اذا ça c'est une molécule. جزيئة. هاد جزيئة فيها اتوم x et اتوم y لاصقين بيناتهم avec une liaison qui s'appelle la liaison covalente. هاد la liaison covalente ce n'est que deux électrons اللي مجموعين مع بعضياتهم. دونك هاد لا ليزون باش نمثلوها حنايا شوفوا ميكروسكوبيكمون شنو غيكون فيها. دونك غيكون فيها واحد الالكترون مجموعين بيناتهم شكلوا لنا اون ليزون. دونك منين جاتنا هاد لي زالكترون؟ كل اتوم تيساهم بالكترون واحد تيشكلوا لينا ليزون. الا كان تيساهم بجوج ديال لي الكترون اذا غادي يكون تيشكل دو ليزون كوفالونت. اكزامبل عندي لاسيد كلوريدريك HCl. لا ريبريزونطاسيون ماشي ريبريزونطاسيون دو لويس مي اون ريبريزونط لا ليزون انتر HCl راه بحال هكا دايره انتر ليدروجين اي لو كلور. علاش كاينه اون سول ليزون؟ لانه الا شفنا لاتوم ديدروجين فيها ان سول الكترون لا ستركتور الكترونيك سي K1 pour qu'il soit stable خاصو واحد الالكترون. دونك هاد واحد الالكترون شكون غادي يعطيه ليه؟ هو ما يمكنش واحد يعطيه واحد الالكترون ويمشي في حاله. بحال هنايا حنايا في الحياه ديالنا ملي تعطي شي واحد شي مقدار مالي خاصك تعطيه ليه وهو حتى هو يدخل معاه انت في شي شراكه تسميوها افير، تدخل معاه دير سبيتك مثلا. ما يمكنش تعطيه ان سول الكترون والاخر ياخذها ويمشي في حاله او لا العكس عاوتاني. اذا هاد الالكترون غيعطيه ليدروجين لو كلور حتى هو خصو يعطيه ان سول الكترون. اذا هاد الالكترون ها هو خلاه هنا كما قلنا. ولو كلور نشوفوا لو كلور اوسي لو كلور بور كيل سوا ستابل خاصو واحد الالكترون. ما يمكنش الهيدروجين يعطيه واحد الالكترون يبقى ساكت هو، لا خاصو يعطيه واحد الالكترون. اذا كانت هنايا عنده 7 ديال لي الكترون غيعطيه واحد الالكترون وغيبقاو عنده 6 الكترون. بالنسبه لهذا ما بقى عنده 0 الكترون، داكشي اللي عنده شارك به ها هو. دونك في اللي شفنا لا موليكول من الفوق هاد الهيدروجين كان عنده واحد الالكترون شارك به هو هذا بلس هاد الالكترون اللي كان عند لو كلور ولاو عنده جوج. اذا بلاصه واحد ولاو عنده 2 الكترون. دونك الهيدروجين il devient stable. نورمالمون خاص يكون عنده جوج. بور لو كلور كان عنده 7 الكترون. اشنو دار لو كلور؟ بلاصه ما يخبي هاد 7 ويبقى ديما انستابل ساهم بواحد الالكترون عطاه الهيدروجين وربح واحد الالكترون من الجهه الاخرى. يعني هو كان عنده 6 زائد داك الواحد اللي هو 7 زائد واحد اللي عطاه الهيدروجين من بعد ما شكلوا لا ليزون ولاو عنده 8 واصلا هو خاصو يكون عنده 8. دونك ولا الهيدروجين ستابل ولا لو كلور ستابل à partir de cette liaison covalente entre l'hydrogène et le chlore. Maintenant نقدروا نقولوا بلي لا موليكول او le fait انه les atomes créent des molécules pour qu'ils soient stables tout simplement.
دونك كيفاش غادي نبقاو تنعرفوا ان حنا كيفاش نرسموا اولا نحددوا لا فورمول او بيان لا ريبريزونطاسيون دو لويس. باش نديروا لا ريبريزونطاسيون دو لويس خاصنا نحسبوا جوج الحوايج. اول حاجه نديروا لا ستركتور الكترونيك، وثاني حاجه نحسبوا لي ليزون. هاد لا ليزون كوفالونت فيها دو بارتي. لا ليزون كوفالونت باردون فيها اتولا باش ترجم فيها جوج الحوايج بلا نشرحها دغيا. دونك كاينين لي ليزون ليون باردون لي ليزون ليونت. اش هما لي ليزون ليونت؟ هما الروابط اللي كاينين، الروابط التساهميه اللي تداروا دونك تسموا الرابطه. وكاينين تاني لي ليزون نون ليونت الغير رابطه. دونك شنو هما لي ليزون ليونت اي ليزون نون ليونت؟ دونك كل واحد عنده واحد العلاقه اللي ممكن اننا نتبعوها ونحسبوهم. بوغ ان لي ليزون ليونت تنرمزوا ليهم بان ال، وان ال كاينين جوج الحوايج ممكن نحسبوهم، يا اما ان ال ايتيغال 8 موان بي ou bien NL est égal à 2 moins P. Donc, شنو هي هاد P؟ هاد P هو le nombre d'électrons de la couche externe. Par exemple, كيما شفنا هنا فين بالنسبة للهيدروجين في لا ستركتور الكترونيك اخر طبقة فيها واحد، اذا بي تيغالا 1. بالنسبة للكلور لا كوش اكسترن سي ام فيها 7 ديال الالكترون، اذا بي تيغالا 7. اذا شنو علاش قلنا يا اما 8 موان بي او بيان 2 موان بي؟ هاد العلاقة تنطبقوها فقط بالنسبة لاتوم ديدروجين. اما بتوغ تو لي اتوم لي نومبر دو ليزون تنديرو 8 نقصو منها بي. علاش 8؟ سي لو نومبر ماكسيمال ديال لي الكترون اللي ممكن انه يكون في لاكوش اكسترن. اي اتوم تنديرو 8 ناقص بي، و بي هو عدد لي الكترون في لاكوش اكسترن. بالنسبه للهيدروجين هو لو كا بوحدها اللي تنديرو فيها جوج ناقص بي، يعني جوج ناقص واحد اللي غتعطينا واحد لا ليزون. ديما الهيدروجين تلقاو تيدير اون سول ليزون. باغ اكزومبل لو كلور، يعني حسبنا لو كلور الا درنا 8 موان بي 8 موان 7 غادي نلقاو بلي تيدير واحد لي، دونك اون سول ليزون. داكشي علاش HCl فيها اون سول ليزون. دونك لا موليكول HCl غتكون بحال هكا HCl، يعني واحد يقدر يدير وحده، والكلور تا يقدر يدير اون سول ليزون. هذا دابا نحسبوا الغير الرابطه. دونك هاد الغير الرابطه تنرمزوا ليها ب ان بريم تي. ان بريم تي تنكتبوها على حسب العلاقه بي موان ان ال سور 2. Donc P هي le nombre d'électrons de la couche externe, NL c'est le nombre des liaisons اللي حسبنا دابا، و sur 2 هي sur 2. Alors pour l'hydrogène N'T c'est P هو le nombre d'électrons de la couche externe اللي هي 1 ناقص NL يلا حسبنا قلنا جوج ناقص 1 هي 1 sur 2 هي 0. إذا l'hydrogène ne fait aucune liaison non liante. Pour le chlore Cl, le N'T est égal à P moins NL sur 2, parce qu'on تحفظوها par cœur. P, le nombre d'électrons de la couche externe, هو 7. Donc moins NL, donc 7. Moins NL, donc 8 moins P, 8 moins 7, il y a 1. C'est bon. Alors sur 2, 7 moins 1 sur 2, il y a 6 sur 2, il y a 3. Alors pour dans la formule de Lewis, HCl هاد la liaison liante هي وحده. Mais كاينين دي liaisons non liantes. الهيدروجين ما عندوش، mais le chlore عنده 3 ما تنكتبوهمش بحال هكا اوريزونتال كيما تنديروا هادو، ولكن تنحطوا لهم الاتوم اللي عندها. دونك عنده 3 اتوم. اذا هاد لا فورمول هادي هي لا فورمول ou bien la représentation de Lewis. de Lewis. دونك هكا غادي نبقاو تنخدموا بالنسبه لي زاتوم كاملين. دونك هنايا ديجا موجده واحد لو طابلو اللي غادي نخدموا فيه في لي زيكسيرسيس. دونك اي اتوم خاصنا نطبقوا هاد المراحل هادو. خاصنا نحددوا لا موليكول، نحددوا لي زاتوم اللي فيها. من بعد كل اتوم نحسبوا ليها نحددوا لو نيميرو اتوميك من لو طابلو بيريوديك، نشوفوا لا ستركتور الكترونيك، نحسبوا لو نومبر ديليكترون دو لا كوش اكسترن، ماشي نحددوا لانه هما تعطى لينا. ثم من بعد نحسبوا ان ال و ان بريم تي، ومن بعد نديروا لا ريبريزونطاسيون دو لويس.
دونك هكا غادي نخدموا ان شاء الله لي زيكسيرسيس اللي كاين عندنا في المانيوال ديال لي تانسل اللي فيهم بزاف ديال لي زاتون. كل واحد غادي نشوفوا في هذا الطابلو نحددوا ليه لا ريبريزونطاسيون دو لويس اللي كاينه عندنا في هذا الدرس، وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا.